رجعنا لكم دقيقة. رجعنا لكم مرة جديدة. اضغطوا لايك، اشتركوا بالقناة. واليوم مقطعنا عن الشارب شوتر يا جماعة الخير. صدق لك الشارب شوتر الأول ادخل على اليوتيوب. اوكي دقيقة جماعة، سووا روحوا هنا برنامج تويتش العالم لا بليز شخص واتش ايش فيك. طب روح التويتش. تويتش هذا المعروف كل الناس يعرفونه. طبعا هذا تويتش برنامج بثوث مباشر، اللي ما يعرف برنامج بثوث المباشرة. فأنا بقدر أسوي البث مباشر. طبعا أنا ما أقدر أسوي البث مباشر للأسف لأنه مثبت في واحد. هذا الشيء الواحد إن بث مباشر ما عندي لعبة أبثها حاليا، يعني فري فاير. أقدر أبث مباشر فري فاير، أقدر أبث أي لعبة ثانية غير الألعاب الموجودة في الجهاز، الألعاب اللي مو موجودة في الستور كله. يعني لو واحد قاعد يسوي بث مباشر هذا بثه، ولو الواحد ما قاعد يسوي بث الحين بث مباشر خلص إن عاد بطولات الأشياء هذه. المهم ندخل لقناتي اليوتيوب. طبعا هاي شارب شوتر مجاني، يعني مدى حياة. تخيل يعني المدى الحياة للأبد كل شوي ينزل شارب شوتر. طبعا هذا عكس عن ذا، شوفوا عكس عن ذا، صح انه نفس الشكل نفس الخيال. على حسابي الرسمي بإذنه عشان ما ألعب بحسابي هذه قناة الشارب شوتر. طبعا هذا شوتر كذب، عارفين كذب. جربت على حسابي الرسمي، حسابي الرسمي مو مصوروت اصلا، وللاسف طلع شارب شوتر زق بالله. والله شارب شوتر الزقة ولا بقوم شكلك شارب شوتر كذا. اي واحد يشوف فيديو شارب شوتر ترى فيديو شارب شوتر مو ممثل. فوال انت ايش فيه؟ هذا غلط حرفيا غلط. هذا الفيديو اكس عليه، هذا الفيديو غلط. نروح بنفس الشارب شوتر نفس الشارب شوتر هذا بدون كلمة سر. طبعا هنا حطيت كلام سري من راسي يا جماعة. تطلع لا هذه هذه تطلع من الشارب شوتر نفسه. تطلع من الشارب شوتر. اوكي هنا ندخل مرة ثانية على البرنامج. تضغطون هذه لا تشوفوا هذه قناة شاب شوتر وتشكن دينر مثل فيها تشكن دينر. هذه يكون هذه قناة البرنامج شاب شوتر. هذا يكون شاب شوتر هذا يكون شاب شوتر. هذا شاب شوتر بس يعني هذا شوتر كله كذب يا جماعة، كله كذب. هذا الشارب شوتر، هذا الشارب شوتر الفيديو اصلا كذب، يعني مو حقيقي 100%. فراح اسوي روت لجهازي. طبعا شلون دخلنا حسابي الرسمي. ايش لحسابنا؟ ادري كنت كذاب بس طبعا وقعت السكواد كامل. تخيل في هذا الجيم مت. طبعا زاوية جاني رجال وات الشيء. يا الحظ، حظنا يا جماعة كان خرج ذاك الوقت. تخيلوا اني انا مت يا جماعة. تخيل مت. ايش فيك فواز ركز. لا جاني باند على حسابي هذا. ف وجه رسالة للمصريين اللي كنت العب معهم يا جماعة. هذا مش شارب شوتر، قسم بالله مش شارب شوتر نفسه. ما كان في كذا، فما كان في كذا شارب شوتر خايس يا جماعة. ترى شارب شوتر كذا. لا دخلت الناس وضغط على شارب شوتر كذا. بس يعني شوتر راح تحصلونه رابط بالوصف، رابط من باكر كل الدول تاخذون الشارب شوتر نفسه. طبعا دقيقة يا جماعة. بروح وبحذف. تروح بتحذف الشارب شوتر. روح
تضغط عليه قمامة. حذف الشارب شوت. تحذفه لا تردد عمليات. ولا واحد تروح تحمل الشارب شوتر من جديد، تضغط على دقيقة كي تروح تضغط على هذه، تضغط على هذه الكانتين. لا ذي لا تضغطها، لا حد يضغط يجمع. تخيل تجيك تنقى بالعربي تنقى، فأنا مساحة مرة عالية عندي حرفيا عندي بالمقاطع مساحة مرة زعج، ومساحة ابن كلب عاد، ومساحة استغفر الله.